في يوم فرح أخويا كنت واقفة مع ولادنا وشايلة الموضوع كله، وفجأة لاحظت موقف غريب في زاوية هادية. شفت جوزي محمود ومرات أخويا المستقبلية نهى بيشاركوا لحظة غريبة ومحرجة مع بعض. التفت للعريس ونظرت له بشقاوة وغمسته: ما تقلقش، العرض الرئيسي على وشك يبدأ. بدل ما أعمل مشهد وأحرج حد، قررت أتحكم في الموقف وأخلي يوم الفرح كله كأنه مسرحية مليانة مواقف وإيحاءات لا تنسى، واللي خلى الدنيا تدور بسرعة وساعات قليلة قلبت كل حاجة. التحضيرات والجو العام: كان يوم الشمس فيه طالعة على القاهرة، وقاعة الفرح متزينة بشرايط حرير أبيض وزهور طازة، والثريات الكريستالية منورة المكان كله كأنها حكاية خيالية. المزيكا الهادية وكلمات التهاني مالية الجو كله. اليوم الكبير كان لأخويا أحمد ومراته المستقبلية نهى. أنا أخت العريس، وما كنتش قادرة أخفي فرحتي وفخري. وقفت في ركن من قاعة الرأس الكبيرة وابتسمت وأنا بشوف أخويا لابس بدلة رسمية متكاملة ووشه مليان سعادة. كان أكبر مني ب5 سنين، ودايما يهتم بيا ويحميني من إحنا صغيرين. بعد وفاة والدينا فجأة، كان الأب والصديق والعالم كله ليا. وشفت إنه لقى بيت العمر مع ست جميلة ولطيفة زي نهى، واللي خلت قلبي مليان دفء. نهى كانت هادية وناعمة جدا، بتتكلم بصوت رقيق ودايما تبص لأخويا بإعجاب، وأثناء تعاملها معايا حسستني كأني أختها الحقيقية. حسيت إن عيلتنا الصغيرة اكتملت، وأنا كمان لقيت سعادتي. وقف جوزي محمود جنبي وحاطط إيده على خصري. كان مهندس معماري شاطر، وفي عينين وفي نظر الناس الرجل المثالي. جوزي كان دايما رقيق ومنتبه، وصخرتي وقت العواصف. ضغط على إيدي وهمس: أخوكي شكله حلو النهاردة، وإنتي كأنك حلم، إنتوا الاتنين متلائمين زي نصيب من السما. ابتسمت ورحت على كتفه، حاسة بالراحة والهدوء. أتمنى تكونوا سعداء زيه. كنت حاسة إني أسعد ست في الدنيا، أخ عزيز وجوز رائع، وقريباً أخت جميلة في العيلة. كل ده كان حلم وردي لحد ما كل حاجة اتكسرت بعينيا. المراسم قربت تبدأ، وفجأة لاحظت إن محمود مش موجود فترة. كنت عايزة أصور مع العريس والعروسة قبل ما يمشوا في الممر، لكن لما بصيت حواليا ما شفتش ظله المألوف. افتكرت يمكن خرج ياخد مكالمة، فمشيت لوحدي ناحية الممر لحد ما وصلت لشرفة صغيرة بتطل على الجنينة الخلفية للقاعة. كانت هادية شوية، وفجأة سمعت همسات وضحك ست. الصوت مألوف جدا. قلبي بدأ يدق بسرعة. من خلال الشق في الباب الزجاجي شفت منظر جمدني من الصدمة. جوزي محمود كان هناك،